اوكي مالك طبعا حنعرض عليك صور تختار منهم شريكة حياتك. حنعرض عليك صور فنانين ومشاهير وكل مره حتختار لي صوره. طبعا اول واحده هي انا دي ارميس ولا كريمة الترهوني، من تختار؟ ما اسمي باش مصير سو فهم. كريمة الترهوني هي مخطوبه؟ لا. ها؟ لا كريمة واضحه العمليه. كريمة الترهوني بنختارها. لا يعني هي افتراضيا. افتراضيا من تختار؟ كريمة. طيب اوكي اللي بعدها شنو؟ بعدها حتطلع صورة. قعدت معنا توا كريمة الترهوني ولا سيلينا جوميز؟ نقول لك حاجة، أنا كلمة من قال من أحلى الكلمات اللي سمعتها في حياتي مستحيل ننساها، يعني هذيك عرفت إن أنا نحبها. من قال كريمة الترهوني؟ مش معقولة. تفضل إن هي تكون شريكة حياتك. أوكي اللي بعدها توا الاختيار حيكون صعب شوية، كريمة الترهوني أو بتول الزروق؟ ما هو بتول الزروق نغطي عليها الكاميرا أساس بتعرفهاش يعني. ما أقول لك حاجة، لأن إحنا أصلاً شو بنقول لك الفترة ما إحنا شنو في تو في برنامج جديد كان كنت سامعة فيه اثنين في اثنين نحسبها تشكيلة كورة. هو أصلاً عرض البرنامج تفرجنا عليه وشفناه. عجبك الموضوع؟ أوكي تمام خلاص. من معاي في من معاي في منيح اسمع تيم وورك راه أنت لازم ندعم بعض إحنا. شنو اسمه بتول؟ من تخلي بتول ولا كريمة؟ لا طب نختار بتول لأن بدأت يعني نخدمه مع بعض فأنا مشاعري تتطور بسرعة فهمتي؟ يعني خفيف تحب بسرعة وتتطور بسرعة. ودي ما دو ودي ما يجربية للأسف. أوكي. طيب بريانكا شوبرا ولا بتول الزروق؟ ممثل هذه الأمريكية الهندية ولا؟ هذه هندية. زوجها أصغر منها ب 10 سنين. 10 سنين صح ولا؟ هي طبعا هي. اوكي بريانكا شوبرا ولا عائشة بن احمد؟ من عائشة بن تونسية أحمد. هي ممثلة تونسية تمثل في مصر. ما اعرفهاش. على الجمال على الزين من مع من تكمل؟ بنكمل مع الهندية بريانكا. بريانكا. اوكي اللي بعده هاندا ارشيل ولا بريانكا؟ هذه التركية. اكمك. اوكي هي مني هي اكمك. اوكي اوكي كاترينا لانكفورد ولا شنو هي؟ درت لي كبدي انا في 30 ريزن واي المسلسل. درت لي كبدي بصر عليك بتنتحري. شنو هذا؟ حساسه هي مالك حساسه صافي كان جيليبيا هذه حتموت من اول يوم. نقول لك حاجه الامريكان راهو حساسين هلبا هم اصلا طلعوا كلمه تنمر ولعبوا في الدنيا كلها لا فيش تنمر جو مليح يعني مكمل مع هاندا لا لا خليها هي باش تنتحر طول. اوكي اللي بعده شو اسمها هي كان ست اسمها كاترينا ولا بيرين سات تركيه حتى هي مش لميس نور مهند سمر انت سمر ايوه الله الله هي طبعا هي اخر اختيار وهي برنسات او طوكيو اللي في كازا دي بابيل طوكيو قصدي باد موت في الباد هي اخترتها هي تحب تكون شريكة حياتك قصدي تحب الحياة اسمع الأغنية مليحة عجبتني الأغنية على المؤمرة تعليب يا ليبيا شعو